رمضان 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 يا حبيب. رمضان يعلمنا الإرادة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد المعبود، عم بحكمته الوجود، وشملت رحمته كل موجود. أحمده سبحانه وأشكره، وهو بكل لسان محمود. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، وبعد. ومع الحلقة الثامنة، رمضان يعلمنا الإرادة، مع برنامج مع القرآن. رمضان يعلمنا الإرادة، فإن رمضان يغرس العزيمة ويبني الإرادة. فالمسلم في رمضان يخالف العادات التي اعتادها، ويبتعد عن المألوفات التي ألفها، ويتجنب الرغبات التي رغبها، فيستيقظ كل يوم قبيل الفجر للسحور وصلاة الفجر، ويمتنع عن الطعام والشراب من طلوع الفجر إلى غروب الشمس لمدة 30 يوما، ويمسك لسانه عن قبيح الأقوال، وأفعاله عن مساوئ الأخلاق. وفي ذلك تقوية للإرادة وتحسين للعزيمة. والمسلم الصائم يستطيع في رمضان أن يعود نفسه على كل ما هو خير إن صدقت إرادته وقويت عزيمته. فمن السهل أن يترك التدخين، وأن يحافظ على الصلوات ولا يغفل الصلوات الخمس، ويداوم على قراءة القرآن والأذكار والاستغفار. فإن علماء النفس يرون أن أي إنسان يريد التغيير فإنه يجب أن يكرر من 6 إلى 21 مرة حتى يحدث تغييرا حقيقيا في حياته. فشهر رمضان من 29 إلى 30 يوم يمسك فيها عن الطعام والشراب، فلا يأكل ولا يشرب ولا يغتاب ولا يفسق. أليست هذه برمجة على الإرادة؟ يقول الرافعي في وحي القلم رحمه الله عن شهر رمضان: فانظر في أي قانون من القوانين وفي أي أمة من الأمم تجد 30 يوما من كل سنة قد فرضت فرضا لتربية الشعب ومزاولته فكرة نفسية واحدة بخصائصها وملابساتها حتى تستقر وترسخ وتعود جزءا من عمل الإنسان، لا خيالا يمر برأسه مرة. ثم ختم كلامه قائلا: ألا ما أعظمك يا شهر رمضان. يا الله على الكلمة، ألا ما أعظمك يا شهر رمضان. لو عرفك العالم حق معرفتك لسماك مدرسة 30 يوما. إن إرادة الصائم تقتضي المحافظة على الوقت، والصيام حق الصيام، والقيام حق القيام، وعدم تفويت الفرصة، لقوله تعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. إن الطالب الذي يريد أن ينجح في دراسته يجتهد في دروسه، ويسهر ليله، ويغتنم وقته، ويجاهد نفسه ليحقق هدفه ويسعد أهله. فكلما قويت تلك الأفكار عنده قويت الإرادة لديه. فالصائم أشبه بالطالب. الطالب يحقق النجاح الدراسي، والصائم يحقق النجاح الإيماني. وكلما كان الصائم صاحب هدف واضح من صومه كانت الإرادة واضحة في إصراره وهمته العالية في الصيام والقيام. كما قال الشاعر: لأستسهلن الصعب أو أدرك المنى، فمن قادت الآمال إلا لصابري. بهذا نكون قد انتهينا من ختام حلقتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان